عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم بحلقة، طبعا هاي بقناة استغفر، راح اغير اسم القناة، راح اسميها جعفر بالانجليزي. فللي يريد ان اي شيء سلاسل اي شيء، طبعا شكرا على المليون، شكرا على المليون 51 مشترك، شكرا شكرا من كل قلبي. يعني حتى لو اللي يقول على الفيلم الغني، يعني اشكركم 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 الى درجة، يعني حتى لو اللي يريد انا راح اسوي بغير server، راح اسوي نفسها، انا راح العب بهجولة اونلاين. فيا شباب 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 شباب، اشكركم 51 مشترك، يعني نص الف، نص الالف، نص الف مشترك. فيا فللي يريد اي شيء اي شيء اي شيء اي شيء، اي سلاسل اي شيء، انا عندكم خادم امر، من على عيني وعلى راسي انتم. okay، طبعا شباب، طبعا يا شباب للي يريدن، انا راح اخلي وياي اخويا كل مقطع. فاليوم اخويا ما موجود، اليوم لاخويا ما موجود، ف yep اليوم اخويا ما موجود، ف yep للي يريد هاي رابط اللعبة بال description. ف yep راح اسوي عنها فيديو فيلم الفقير والغني، على مود لا حد يشك بي ماينكرافت. راح اخلي بدل ماينكرافت احسن، خلي بهاي اللعبة. طبعا بعد ان وصلت 51 مشترك قلت لازم اصور وباركولي، انا ابارك روحي وشكرا من كل قلبي. اي واحد اي شخص دعم القناة وطاني like واشترك بالقناة، والله انا اشكرك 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 الى درجة، اشكرك الى درجة. فهي حتى لو اللي ما دعم قناة عادي، وراح اسوي بهذه اللعبة، راح اسوي فيلم غني فيلم الغني والفقير، راح اسوي فيلم وراح نكون بغير مكان. طبعا يا شباب قلت اقول لكم حاجة صدق، قلت اقول لكم حاجة، قلت اقول لكم حاجة، قلت اقول لكم حاجة، واللي هي اشكركم مرة ثانية على نص الف مشترك. فاذا وصلنا 1000 والله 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 ما اعيف القناة ولا اعيف ال games، وما راح اعيف القناة ولا ال games، ما راح اعيف القناة ولا ال games. طبعا اوقفوا شباب، اوقفوا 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 اوقفوا. المهم رجعنا لكم. طبعا اسف على التقطيع الهواية، يقين هاي من اول مرة. طبعا يا شباب، راح اعلمكم اشياء بهاي اللعبة للي ما يعرفها. طبعا هاي سيارة الاولى لين اجى هذا التحديث، واليوم انا نزلته من يوم اليوم، من يوم الجمعة ويا ابن خالتي. طبعا شو اسمه، طبعا ابن خالتي عباس ردت اقول لكم شي عليه، واللي هو بهاي اللعبة عنده هو هاي السيارة، شوف عنده كامرو. الله، شوفوا شوفوا بس شوفوا شوفوا، والله هاي لو عندي ما اعيف اللعب، بس راح اشتريها وراح اخلي الغني، راح اخلي الغني، راح اشتريها وراح اخلي الغني يركب هاي السيارة. ف yep راح اخلي الغني يركب هاي السيارة. وعموما شباب، راح نصور، طبعا راح نصور ثلاثة اكو ناس، يعني انا مدين واحد هيك قاعد يمشي بالشارع. راح يكون هنا مكان تصوير، هنا مكان تصوير، والسيارات نخليهن هنا. فيا على العموم، بس ردت ابارك الروحي واللي يقول لي والله انت تستاهل 500,000 مشترك، اشكرك من كل قلبي. واي واحد دعم القناة واشترك وحط لايك، فاشكرك مرة ثانية. واشكر 7000 واحد اللي باع الفيديو، وفي امان الله.